عمي شويه، احنا مو شويه، ولد هبه. وهذا احلى فيديو قبل الحلاقه. شوف تمور شلون ياكل موطه، dondurma، ما ادري شو يسمونها هم، dondurma. Dondurma وبالعافيه. وانا هاي مالتي. الرجال. في راسك هيك، هاي استاذ زيد، تدلل وتامر عمو. ربكما تكذبان. هذا نقطع الصوت. هنا بلشنا بالعشاء. ما طلعش حتى الصوت ما طلع. والله خي ما تخليها تطلعنا. على الهوسه هاي، على طلعينا خي، طلعينا، قابله قابله. البسي شال وطلعت. طش تقول طش عليك، خا ما يطش اصبعك. نوره هي شو شال. اي بس ما اخلي الصوت، بعدين انا اخلي الصوت. هذا ايمن ويانا. هلا وهلا، وانت؟ هاي سفاري. لا لا، ما طلع الصوت. لا لا، ما طلع الصوت. هيك لازم، انا ما سويته. يلا احنا اصدقائنا طبعا راح تقولون شنو هاي الهوسه. شوفوا اليوم تقولي ايدي يريد يطشن، فشو نسوي؟ هيك هذول حاطين ظافر، انا ما حاطه ظافر، انا ظافيه. انت كلها طبيعيه. اي هم طبيعيه، العفواني طبيعيه وهم هذول مزيفات. انتم ما عليكم بالهوسه. اجمل يوتيوبر يا هبه. شكرا وتحياتي لك من اني. اريد اشلفكم من الاعلى بعد. هاي بنت عمي طبعا، وهنا العائله كلها موجوده بيت عمتي. وهسه احنا وين؟ بيت عمتي الكبيره. مساء الخير. يلا يلا قعدوا. هنا اصدقائنا طبعا المفروض الواحد يتلقونه يقولوا له كل عام وانت بخير، احنا نتلقاها باوت على لنا كيكه. هسه هنا انا وسفانه طبعا، بنت عمتي، حضرنا عندنا المواد. هنا بنات مثل ما تشوفون مغلفين baking powder، راح نخلي عندهم هذه النوعيه، اسمها توسام، مو؟ ايه توسام. وهنا عندنا فانيليا، خلينا كوب ونص من الشكر وزيت، هذا شويه بس، يلا راح نزيده على مود نسوي كوب كامل. واحنا طبعا خلينا 3 كوب من الطحين. هنا طبعا شهور على مود نكمل عندنا الزيت. بس هسه احنا شنو ننتظر؟ ننتظر البيض، عبالنا عندنا بيض، فاحنا ايش سوينا؟ سحقناه من الصبح، فايش سوينا؟ هسه راح ندز. ما شاء الله هنا لانه عائله، انتم تسمعون الاصوات شلونها. فعندنا ما شاء الله عيشه يوميا جابت لنا جاهل، كل سنه اروح وارجع القاها جايبه جاهل. اي هالمره تقول راح اخبط، تقول راح اخبط، السبانه سنه الاخرى نجي نلقاها مسويه جاهل. اي هالمره توم، والله اعلم. راح نسوي ان شاء الله عندنا الكيكه هنا، بس حاولنا انه نراويكم المقادير العراقيه. طبعا طحين فاخر والباقي كله توسام، ما توسام. وهنا بين المهمه انه وين السفانه، لانه ما عندهم خلاط، بس خلاط طبعا عندهم هذه العجانه، بس هنا العجانه مالتهم بس تعجن، يعني ما تسوي يعني خليط مال الكيك وهاي الامور. بيها والله، انا شفتهن شايلتهن والله بيها، انا شفتهن اي. اي اذا بيها تصير ما معقولة عالسرعة. عجانه ما تجي مالتها اي وياها. مو دا اقول إي. انا يعني ما امي بس هذا اللي هيك يدوي ما عندها ولا كل الالات والله. اي مبينة هي هذا اخذت هاي مال لحام 150 ماكينة مالت وهاي اشكال والله تشتري. وهاي حتى السماور جايبتها. هو قديم من ايام جهالة الولد صغار، هذا من عمر اسامة. اي ما شاء الله. محتفظة به. والله حلو، وعد حتى موديل من هاي الموديل القديم. اي سووه بالشتاء وشغلوه الولد يحطون عليه الشاي، بس هم تخافوا من الجهاز راح يوقعوا علينا. هنا أنا ما شاء الله عندهم طبعا جهالهم بس جهال اولاد يعني، مع العلم مسويه هي كل واحد له بيت، انا مراويتكم اياه بالفيديوهات السابقة، بس ما ادري ليش من يشوفون احد يجي كلهم يتكومون، بيت العائلة، بيت جدو. بيت جدو. اقول لهم انا جدو الله يرحمه هسه مات، ايش كيفكم؟ انا اقول جده موجودة، يعني شو اسوي؟ انا جده وانا اوديها. فما موتها واخلص. انا ادري الا اسفرها. اي والله. كل واحد يسوي هبه. هسه بنات مثل ما قلنا لكم خلينا المواد انتم تعرفوها ونخلط ان شاء الله ونخليها عندنا هنا بالقالب، وعد ما تجهز اراويكم اياها. اي هاي عاشتي. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة، موفقين العايدين. اليوم حياة عزابيان وحارث أول يوم العيد. أمي راح تعايد أقاربها، وزوجتي أم متين هم راح تعايد أهلها، وسير يعني كم يوم هناك، وجوعانين على الأخير، يعني الجوع يقرأ ألف. وهسه نروح إن شاء الله للبقالة أشوف شو نجيب الأسواق. بقالة تعودنا على كلمة ماما. وإن شاء الله نشوفكم ايش راح نسوي. فلتر يلعب. يلعب النفيس وعرقانين من الجوع. ها؟ وهسه خلينا نشوف شو نسوي، الله كريم. هذا حال الدجاجة يولو يولو يولو، هذا حالها. والله عود لا تسألون على الخلطات ما ادري شنو، ترى ما ادري ايش حطيت. حاليا سلفناها وهسه راح نغلفها وان شاء الله ننتظر النتائج، يا رب خير. وهذا حال الدجاجة صار هيك تغلفت. والله كريم. هسه ان شاء الله هذا اللي بقى راح نطبق عليه التمن. التمن شلون؟ دلل ابو الحروف. حياتي انت. دلل دلل علي الدلل. يلا ابو الحروف افتحها شوية خلينا نشوف. ويلي الريحة يا ويلي. سد سد اخويا سد. واي جوه. بس ان شاء الله يبارك. تم ما شاء الله. الريحة الريحة الريحة. شلون الجوع؟ جوع على خير. يابا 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 لحظة. بس با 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 با. هذا الحجي العزابي كل شيء لازم يتعلم. يلا مورتني المحامي. والله ابن عمي ما انت متوازي. نسوي مدرة هنا. بسم الله بسم الله بسم الله. ورح ورح. بسم الله. با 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 الريحة تطلع منها. لون الضيم. يا يما يا يما. فسخ فسخ. وين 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 دحي دحي با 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 بس. ويلي يابا. با با با. حجي شوية احنا والله مو شوية. با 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 با. ما سريع سريع. ويله ذاك بالسوق مالتها المنهوبيها. يلا بسم الله بسم الله، وين الريحة؟ ويلي ويلي، دهي دهي دهي، تمام بس با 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 يا ول والله. كنا معدل. اوف اوف اوف، با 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 عمي شوية، احنا مو شوية ولد هبه. يلا يلا اقطع اقطع، خلينا كريم. اريد اعرف اللجعه وين، اللجعه وين؟ بس با با تمام. ويلا ويلا ويلا، الله بسم الله. الله باور الريحة. ألف عافية ألف عافية أولاد العم الغالين. يلا يلا بالعافية بالعافية بالعافية، والله لا أعيركم. أيوه والله كفو والله، والف عافية.